Bonjour, bonjour à tous. J'espère que vous allez bien. Comment ça va? من انتو كويسين؟ تكونوا كويسين. النهاردة الحصة الثانية أو الكور الثانية بالريفيزيون للريفيزيون للمراجعة. والحصة اللي فاتت خدنا إزاي أحل الدوكيمون اللي هي الوثيقة، وخدنا أنواعها وإيه الأسئلة المتوقعة وإيه الأفكار، بعض الأفكار اللي ممكن تجيلي في الوثائق. وقلنا السؤال الثاني اللي هو بتاع حصة النهاردة، هيبقى المواقف لي سيتياسيون اللي هي المواقف عند طلب الشيء. لما نيجي يعني انا جايبه لكم شويه، يعني عامله ريفيزيون سريعه كده على شويه مواقف، ازاي لما يجي لي سؤال اختار ايه الاجابات المناسبه للسؤال، وجايبه كمان اسئله هنحلها مع بعض. طيب قبل ما نبدأ، حابة أديكم شوية نصائح على سؤال المواقف. يجب الانتباه ومعرفة قراءة الموقف كويس، أقرأه كويس جدا، وحدد الفيرب اللي هو أنا قلت المواقف، قلت قبل كده إن السؤال المواقف بيتكون من جملتين، جملة كبيرة وجملة صغيرة. الجملة الكبيرة اللي بيدور حوالين الموقف اللي هو عايز ايه، لكن الجملة الصغيرة هي اللي بتحدد لي مين اللي بيقول، هل انت اللي بتقول ولا شخص تاني هو اللي بيرد عليك. فيبقى انا احدد الجملتين واعرف الفعلين، بيسأل، بيطلب، بي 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 بيعوز حاجة، بيعتذر، بيقول شكرا. احدد الفيرب الاولاني وكمان الفيرب التاني اللي هو مين بيقول. وبعد كده بشوف مين المتكلم، الفاعل في الجملة الأولانية والفاعل اللي في الجملة التانية، وبترجم الموقف كويس. وعندي حاجة كده، السؤال يعني اللغز اللي بي بي بيتحط، أنا قلت إن هما جملتين، جملة كبيرة وجملة صغيرة. الجملة الكبيرة لو بادئة فو دوموندي اللي هو أنت تقول، والجملة الصغيرة فو ديت معناها إن أنا هختار سؤال. طيب لو الجملة الكبيرة، مش عندنا جملتين، جملة كبيرة وجملة صغيرة، الجملة الكبيرة بادئة تو دوموند انت بتسأل، والجملة الصغيرة تو دي معناها ان انا برضو هدور على سؤال. فور دوموندي لو جالي فو ديت او تو دي معناها برضو هدور على سؤال. معنى ذلك لو تشوف هتلاقي الفاعل الاولاني في الجملة الاولانية نفس الفاعل في الجملة التانية، هدور على سؤال. طيب لو مختلفين هدور على ايه؟ على جواب. طيب عندي انا مي تو دوموند، صديق بيسألك، ال دي، يبقى انا مي لو شلت انا مي بحط الضمير ايل، يبقى ايل وايل يبقى سؤال، متشابهين اهو، يبقى سؤال. طيب مثلا انا مي تو دوموند وفوديت، جالي بقى في الجملة الصغيرة فوديت او تو دي، يبقى معناها بدور على جواب. الكلام ده انتوا مش هتفهموه نظري، لازم هنعمله عملي، بس انا كاتباه للعلم والاحاطه. طيب انا جايبه لكم شويه مواقف، تعالوا نعمل ريفيزيون سريعه كده على المواقف. ولو جالي السؤال هختار ايه بالظبط؟ عندي اول حاجه عشان اطلب حاجه بقول pour demander des mouchoirs vous dites، عشان تطلب، فيرب دوموندي معناه يسأل أو يطلب، دوموندي معناه يسأل أو يطلب. pour demander des mouchoirs vous dites، أنت تقول. ممكن عندي ثلاث أساليب للطلب، عندي des mouchoirs s'il vous plaît، je voudrais des mouchoirs s'il vous plaît، أو vous avez des mouchoirs s'il vous plaît. يبقى دي الثلاث أساليب للطلب. بعد كده tu t'excuses، وباقي الجمله مهما كانت whatever، تو دي انت تقول، يبقى تو تكسكيوز، تو دي معناها يا اما هتقول كلمه باردون، اكسكيوز موا، او ديزولي. طيب لو جالي تو تكسكيوز والجمله الصغيره فيها كلمه ال دي، هو يقول ال يعني هو يقول، هختار الاجابه اللي هي با غراف، با غراف. طيب عشان تقول شكرا تو ريميرسي تو دي، عشان تقول شكرا هتقول ميرسي او جو فو ريميرسي. طيب للرد على كلمه شكرا تو ريميرسي
il dit يعني مثلا tu remercies de ton ami مثلا صديقك il dit هو يقول يعني انت بتقول شكرا وهو بيقول الشخص اللي انت بتشكره ده هيقول يا اما de rien هتختار كلمة يا اما de rien يا اما pas de quoi يا اما je vous en prie يا اما je t'en prie. طيب pour saluer عشان التحية لو جالي انا مي من غير اي حاجة من غير كلمة le matin او le soir هتقول salut. طيب لو جالي في السؤال كلمة le matin هتقول بونجور. طيب لو في السؤال كلمة لو سوار هتقول بونسوار. طيب بعد كده عشان تقدم نفسك tu te présentes اهي tu te présentes معناها بتقدم نفسك tu dis انت بتقول هتقول يا اما je m'appelle وتقول اسمك يا اما je suis وتقول اسمك يا اما هتقول moi c'est وتقول برضو ايه اسمك. طيب لو جيت تقدم شخص ما شخص تاني هتقول tu présente tu dis انت بتقدم انت بتقول il s'appelle كذا او il est كذا او c'est كذا الاسم برضو. طيب عشان انت دلوقتي خلصت الحوار او الكلام مع اصحابك وعايز تمشي pour prendre congé كلمة prendre congé للوداع او للانصراف tu dis انت تقول au revoir à demain à bientôt à tout à l'heure. طيب بعد كده عشان للسؤال عن الاسم tu demandes le nom tu dis هتقول comment vous vous appelez او comment tu t'appelles. طيب للرد tu demandes le nom il dit اللي هو بقى اللي انت بتسأله هو هيرد عليك هيقول je m'appelle وهيقول اسمه. طيب لما انا اقول لك مثلا je m'appelle mademoiselle رغده هتقول لي تشرفنا او اهلا وسهلا. كلمة انشانتي انشانتي دي لما اقول لك اسمي رغدة او اسمي سارة او جو مابيل رغدة او موا سي رغدة او جو سوي رغدة هتقول لي انشانتي. طيب للسؤال عن الحال pour demander l'état او لا santé الصحة او الحال هتقول لي comment ça va او comment vas-tu. طيب للسؤال عن العمر هتقول tu demandes l'âge tu dis انت تقول اهو tu و tu الفاعل في الجملة الأولانية نفس الفاعل في الجملة الثانية يبقى أدور على سؤال اللي هي كلاجه tu. طيب لو tu demandes l'âge il dit هو يقول انت بتسأل عن العمر وصديقك بقى هو اللي بيقول هتقول ايه j'ai 15 ans عندي 15 سنة. طيب طيب تسأل كم الساعة لما تسأل عن الساعة tu demandes l'heure tu dis quelle heure est-il أو للإجابة عن سؤال الساعة هتقول tu demandes l'heure il dit بتسأل صديقك عن الساعة هيقول il est والرقم بتاع الساعة وكلمة heure. طيب بعد كده تعالوا بقى نحل أنا جايبة لكم الكلمات الأساسية اهي saluer يعني يحيي remercier يعني تقول شكرا دوموندي يسأل أو يطلب لا بروفيسيون اللي هي المهنة بريزونتي يقدم سيكسكوزي يعني يعتذر بروندر كونجي يودع أو ينصرف لور يعني ساعة لاج يعني العمر اي سو بريزونتي يعني يقدم نفسه. تعالوا بقى كده نحل مع بعض أول حاجة تو بريزونت تون أمي تو دي انت بتقدم صديق تو دي انت تقول هي ترى هتقول ايه هتقول سي لان احنا عشان لما نيجي نقدم حد بقول كلمه سي سي مجدي. طيب pour te présenter شفتوا هنا بقى te présenter عشان تقدم نفسك كلمه لو جالي في السؤال كلمه tu te او vous معناها بتقدم نفسك هتبقى ايه هتقول je m'appelle Théo انا اسمي Théo. طيب tu demandes à ton ami l'heure هنا انا عندي جملتين الجمله الاولى والجمله ايه الثانيه. طيب تعالوا بقى نطبق الكلام اللي احنا قلناه الجمله الاولانيه هي الجمله الطويله اللي فيها الكلمه اللي هي كلمه الكلمه المفتاحيه اللي هي كلمه l'heure اللي هي الساعه. طيب بروح للفاعل الفاعل في الجمله الاولانيه مختلف اعملها بلون تاني مختلف عن الفاعل في الجمله ايه الثانيه تمام كده يا جماعه
طيب طالما الاتنين مختلفين، هعملها بلون تاني عشان تبقى واضحة اكتر. طالما الاتنين مختلفين، يبقى انا بدور على جواب. تو دوموند يعني معناها انت بتسأل هو يقول، يعني انت بتسأل عن الساعة وهو يقول، هو بيجاوبك، يبقى هنا بدور على جواب اللي هي إلي ويتار دي سوار. تمام، خليها لون احمر. ماشي. بعد كده tu remercies ton ami، tu dis، انت بتقول شكرا، هو بيقول، انت بتقول شكرا، انت بتقول ايه؟ هتقول ميرسي. طيب ton ami te demande où tu habites، où tu habites يعني اين، اين تسكن، او يعني اين. tu dis يعني ton ami، اهو ton ami معناها بتساوي الضمير il، هو. طيب عندي هنا هو وتو دي وتو وانت، يبقى ايه؟ يبقى مختلفين، يبقى ساعتها دور على ايه؟ على جواب. يبقى تسونامي تو دوموند، صديقك بيسألك، انت بتقول، لا بتقول، يبقى جابيت ألوكسور، لان هنا ما ينفعش كلمة ترافاي يعمل، هو انا عندي هنا الفيرب ابيتي اللي هو باللون الاحمر اهو، يبقى انا اختار جابيت الوكسور. لو كان ترافاي كنت اخترت فيرب ترافاي. تو دوموند ا تون امي لا بروفيسيون دو سون بير، انت بتسال عن مهنه، الكلمه الاساسيه اللي هي مهنه، المهنه بتاعت بابا. تو وايل، تو انت تسال، هو يقول، يبقى هو انت تسال هو يقول، هتقول ايه؟ هيقول ايه؟ الي جورناليست. لو كانوا متشابهين كنت هتختار السؤال كاسك تون بير في. طيب اون كلاس لو بروفيسور تو دي، في الفصل المدرس بيقول لك ايه؟ بونجور، ثواني. في الكلاس اون كلاس لو بروفيسور تو دي روغارد لو فيلم ايكوت بيان فا او سيرك، هي كلمات واضحه جدا، يعني روغارد لو فيلم يعني شاهد الفيلم، ولا فا او سيرك اذهب الى السيرك، ولا ايكوت بيان يعني اسمع جيدا او انصت جيدا. طيب quand le professeur entre dans la classe، لما المدرس يدخل في الفصل، il dit، هو بيقول ايه؟ طبيعي هيقول كلمة bonjour les élèves. tu demandes à un ami un livre، لما لما تطلب من صديق كتاب، tu dis، هتقول ايه؟ يبقى هدور على كلمة s'il te plaît أو s'il vous plaît. طيب tu ne comprends pas la leçon، le professeur te dit، انت فيرب كومبرون يعني يفهم، انت مش تفهم الدرس، مش فاهم الدرس، انت مش فاهم الدرس، هتقول ايه؟ جو نو كومبرون با، انا مش فاهم حتى نفس لو بروفيسور، سوري لو بروفيسور تو دي، المدرس بيقول لك ايه؟ روغارد او تابلو، انظر الى السبوره. طيب ان بروفيسور تو دي، للمدرس هتقول له سيل تو بلاي، من فضلك، ولا سيل فو بلاي، من فضل حضرتك، ولا فا او تابلو، اذهب الى البورد او السبوره، هتبقى سيل فو بلاي. تون بير، السؤال اللي بعديه، تون بير ترافاي على فارماسي، باباك بيشتغل في الصيدليه، تو دي انت بتقول، الي فارماسيان، هو صيدلي. تمام، tu t'excuses à ton ami، tu dis، انت بتعتذر لصديق، بتقول ايه؟ هتقول كلمة pardon. طيب tu t'excuses à ton ami il dit، هنا شوف نفس السؤال، بس هنا tu dis، هنا il dit، يبقى معناه هو اللي هيرد عليك، والرد على الاعتذار كلمة pas grave. طيب tu salues un ami le soir، انا عندي هنا الكلمة المفتاحية ايه؟ le soir، هتبقى ايه؟ bonsoir. tu demandes à un enfant son nom، لما تسأل طفل عن اسمه، tu dis، أنا عندي هنا tu و tu، يبقى دور على السؤال، يبقى comment tu t'appelles. طيب une personne te demande ton nom، شخص بيسألك عن اسمك، أنت بتقول إيه؟ طيب أهو نفس البتاع، une personne بتساوي ضمير ال أهي، يبقى
جو مابيل كريم، لان هنا ال و تو يبقى مختلفين، هدور على جواب. une personne se présente، شخص بيقدم نفسه، انت هتقول له ايه؟ هتقول له باردون، اسف، ميرسي، شكرا، ولا انشونتي، تشرفنا. تمام. ton père travaille dans un journal، جورنال، باباك بيشتغل في الجريدة. تو دي هتقول ايه؟ هتقول ايه؟ جورناليست. طيب pour demander la santé de ton ami، عشان تسأل عن صحة صديقك، هتقول تو دي، هتبقى comment ça va. تو دي à ton ami quel jour sommes-nous، في اي يوم احنا. il دي هو هيقول، يعني هو هيرد عليك، jour يعني يوم، هتبقى mercredi. برافو. ton frère te demande qu'est-ce que ton père fait، qu'est-ce que ton père fait، باباك بيشتغل ايه، انت هتقول له ايه؟ يعني صديقك بيسألك وانت هتقول، اللي هم مختلفين. ton frère te demande، او سوري، اخوك بيسألك باباك بيشتغل ايه، انت تقول، انت تقول ايه بقى؟ هو بيشتغل ايه؟ هتبقى إلي ميتسا، هو الطبيب. طيب تو دوموند ا تون امي تو فاو، تو فاو يعني انت رايح فين. انا عندي فيربالي، يبقى ادور على نفس الفيرب، هقول جو في ا باري. طيب بعد كده تو ريميرسي تون امي إل دي. طيب تو وإل، انت يبقى حد هيرد، انت بتقول شكرا وهو هيرد عليك، هتقول دو ريان. tu demandes à une personne son adresse. Il dit، انت بتسأل صديق او شخص عن عنوانه، هو هيقول ايه؟ يعني tu، اهو tu، يعني اهو tu و il، يبقى وكلمة ادريس هي الكلمة المفتاحية او الاساسية، يبقى tu و il عايز جواب، والادريس اللي هو العنوان، يبقى j'habite à Alexandrie، انا عايش في اسكندرية. طيب بعد كده tu présentes ton ami français à ta mère، انت بتقدم صديقك الفرنساوي لمامتك، بتقدم صديقك الفرنساوي لمامتك. tu dis، انت بتقول ايه بقى؟ هتقول لي je veux présenter Jean، هقدم لك، او je te présente Jean، هقدم لك Jean، ولا ma mère ايه، جورناليست، مامتي صحفية، ولا جو مابيل جون، جو تو بريزونت، انا اقدم لك صديقي جون. تو دوموند ا تون امي لور، لما تسأل صديقك عن الساعة، وانا عندي هنا تو وتو، تو وتو معناها انت، تو وتو معناها ايه؟ انت، يبقى انت بتسأل، انت بتقول، هتقول ايه بقى عن الساعة؟ هتقول كالوريتيل. Tu salues le professeur le matin. كلمة le matin يعني في الصباح. يبقى على طول هقول bonjour monsieur. طيب tu demandes à ton ami sa nouvelle. أخباره إيه؟ أو هي صحته؟ أو إيه الجديد اللي عنده؟ هقول إيه؟ comment ça va؟ Ton ami te demande qu'est-ce qu'il y a dans ta chambre؟ إيه اللي موجود في غرفتك؟ Tu dis إيه اللي موجود في الغرفة؟ يا ترى il y a une peignoir بانيو؟ une cuisinière، il y a un lit، هتبقى il y a un lit، يوجد سرير. tu décris، السؤال اللي بعد كده tu décris ta maison à ton ami، تصف، décris يعني تصف منزلك لصديقك. tu dis، انت تقول ايه؟ هتبقى ma maison est grande، منزلي كبير. tu demandes à un touriste sa nationalité، الكلمة الأساسية اللي هي كلمة nationality اللي هي الجنسية. tu و il، الجملة الكبيرة بدأ ب tu والجملة الصغيرة بدأ ب il، يبقى أنت تسأل هو يقول، يبقى je suis français، هو يكون فرنساوي. tu demandes à un réceptionniste
اون شومبر، بتطلب من الموظف الاستقبال غرفة. تيجي انت بتقول لما تسأل بتطلب غرفة هتقول ايه؟ فوالا، يعني كلمة فوالا لا كلي، يعني مع دو لا شومبر، ها هي مفتاح، او تفضل مفتاح الغرفة، ولا فوز افي اون شومبر ليبر، ولا عندك غرفة فاضية، ولا دون ما شومبر اليا ان لي ان فوتوي. هتبقى فوتوي، هتبقى رقم بي اللي هي فوز افي اون شومبر. طيب بعد كده دونز اون بابيتوري، بابيتوري اللي هو بائع الورق. تو دوموند ان تامبر، بتطلب طابع اللي هو اللي بيتحط على الجواب. هتقول ايه؟ سيتان جو ني با دو تامبر، ما عنديش طوابع. سيتان تامبر، انه طابع. ولا جو فودري، لما نطلب بادب هقول ايه؟ جو فودري ان تامبر سيل فو بلاي. طيب تو ديكري تا شامبر ا تون امي، بتوصف غرفه لصديقك. تو دي، طيب لما توصف غرفتك لصديقك هتقول ما شامبر اي بيان رونجي، او دون لا شامبر. هغير بس السؤال، هغير بس الجواب. دون لا شامبر ال يا انت بي، طب يعني سجاده، في الغرفه يوجد سجاده، يبقى هتبقى رقم بي، يبقى دون لا شامبر ال يا ان تابي، سجاده. طيب تونامي تو دو موند سوكيليا، كلمه سوكيليا يعني يوجد، ماذا يوجد؟ ماذا يوجد؟ دونتون ساك، في الشنطه بتاعتك. تدي انت هتقول ايه؟ تنمي صديقك بيسالك، وانت هتقول دي مشوار، دي مشوار اي دي كلي، يوجد مش مفاتيح. و تو دوموند او فوندور دي مشوار، لما بتطلب او بتطلب من البائع مناديل هتقول ايه؟ فوزافي دي مشوار سيل فوبلي. تو دوموند لما تسأل بائع عن مناديل، لما تطلب مناديل من البائع هتقول ايه؟ vous avez des mouchoirs، vous avez des mouchoirs، هل لديك مناديل؟ طيب tu demandes à ton ami ce qu'il y a، عن ماذا يوجد dans le salon، salon ايه اللي موجود في الصالون؟ qu'est-ce qu'il y a dans le salon. هنا tu و il، هنا عايز جواب، هتبقى il y a deux canapés. Tu es à la pharmacie. Tu dis, انت في الصيدلية، هتقول ايه؟ Vous avez une chambre, vous avez des timbres, vous avez des mouchoirs en papier. هتبقى الرقم C، vous avez des mouchoirs des papiers en papier. طيب السؤال اللي بعده، tu parles de ton sac. انت بتتكلم عن شنطتك. Tu dis، لما تيجي تتكلم عن شنطتك هتقول ايه؟ هتقول يا ترى سي لو ساك دو فاريت، دو ما ساك اليا اون كلي، جو فودري ان ساك، هتبقى رقم بي، دو مون ساك اليا اون كلي. طيب tu parles de la nationalité، tu dis، لما بتتكلم على جنسيتك هتقول ايه؟ جو سوي ايجيبسيان، انا اكون مصري. طيب tu demandes à ton ami ce qu'il y a dans la cuisine، ايه اللي موجود في المطبخ؟ il dit، هو يقول، il y a une douche، il y a un lit، il y a une cuisinière. كلمه la cuisine يعني مطبخ، يبقى اذا الاجابه هتبقى il y a une cuisinière. طيب tu demandes à ton ami qu'est-ce que c'est، qu'est-ce que c'est معناه ما هذا؟ السؤال عن غير العاقل. il dit، هو يقول، c'est le grand-père، c'est pour une personne، c'est un tapis، ايه الحاجه الوحيده اللي غير عاقل؟ اللي هي التابي اللي احنا لسه قايلينها، سجاده. à la pâtisserie tu demandes des bonbons، tu dis j'ai des bonbons، il n'a pas de bonbons، je voudrais des bonbons s'il vous plaît. يبقى عند البائع الحلوى بتطلب حلوى هتقول
Je voudrais deux bonbons, s'il vous plaît. À l'hôtel, tu réserves une chambre. في الأوتيل بتحجز غرفة. tu réserves une chambre à une réceptionniste. Il dit, le réceptionniste بيقول لك إيه بقى؟ Vous avez une chambre, c'est ta chambre. Pour combien de personnes? هتبقى pour combien de personnes? Tu demandes à ton ami son âge. Il dit, mon ami a 16 ans. J'ai 16 ans. Tu as quel âge? لما بتسأل صديق عن عمره هو هيقول يبقى هو هنا عايز جواب هتبقى j'ai 16 ans. عنده 16 سنة. Tu parles de ton emploi de temps. كلمة emploi de temps يعني جدول الحصص. C'est un livre. Tu dis, c'est un livre. J'ai un cours de maths le mardi. Le magasin ouvre à 9h du matin. هتبقى رقم B. J'ai un cours de maths le mardi. Ton ami. Ton ami te demande le nombre de cours le lundi. Nombre يعني عدد. كلمة le nombre يعني عدد. لما تسأل عن عدد الحصص بتاعت يوم الاثنين هتقول لي ايه؟ Nous sommes lundi. Le lundi, j'ai un cours de sport. ولا combien de cours as-tu le lundi؟ لا يبقى أنا عندي هنا ton ami و il يبقى هم هنا متشابهين يبقى أنا أدور على سؤال لأن ton ami لو شلت ton ami حط ضمير il. Il. Il يبقى جواب سؤال سوري هتبقى combien de cours as-tu le lundi؟ Ton petit frère, tu demandes ce qu'il y a dans l'école. Tu dis أخوك الصغير بيسألك إيه اللي موجود في المدرسة؟ هتقول جيم ليكول، إليا دي كلاس، كاسكيليا دون ليكول. هتبقى هنا عشان هنا تون بتي فخير هتساوي ضمير إيل وهنا ضمير تيو يبقى مختلفين هدور على الجواب. تون أمي تو دوموند أو تو فا بور أشتي إن أنفلوب. صديق بيسألك أو أين تذهب عشان تشتري انفلوب اللي هو الظرف. تو دي أنت بتقول à la parfumerie, à la papeterie, au restaurant. هتبقى à la papeterie. Tu demandes à un vendeur l'heure d'ouverture du magasin. Tu dis أنت بتسأل البائع عن ساعة فتح المحل. انت هتقول ايه؟ اوفرتور دو ماجازان فتح المحل. انت بتسأل انت بتقول هتبقى ايه؟ ا كالور اوفر لو ماجازان في اي ساعة المحل بيفتح. تو دوموند ا تون امي ا كالور لو برومي كور كومونس. فيرب كومونس يعني يبدا. طيب هتقول جاريف ا 7 الي 8 ا 8 هيبدأ الساعة يبقى à 8h في الساعة الثامنة. Tu demandes à ton ami l'heure du rendez-vous. الميعاد أو الوقت بتاع الميعاد ساعة الميعاد. Tu dis أنت بتسأل أنت بتقول يبقى دور على سؤال. À quelle heure nous avons rendez-vous? J'ai rendez-vous très important. J'ai rendez-vous chez Pierre. هيبقى إحنا قلنا سؤال وهو السؤال الوحيد اللي موجود. هتبقى à quelle heure nous avons rendez-vous. Tu demandes à ton professeur son nom. Son nom يعني اسمه. بتسأل المدرس بتاعك عن اسمه. Tu dis أنت بتقول أنت بتسأل أنت بتقول هتقول comment ça va? Quel âge avez-vous? Comment vous vous appelez? يبقى comment vous vous appelez? Ton père travaille dans une école. Tu dis باباك بيشتغل في المدرسة. Tu dis il est journaliste. Il est professeur, il est médecin. Il est professeur. Tu demandes à ton ami ce qu'il y a dans son sac. Tu dis, c'est une école, la madrasa, il y a un gymnase. Qu'est-ce qu'il y a dans ton école? Sorry, école, la madrasa. Tu, soeil.
Tu demandes à ton camarade et كلمة camarade يا جماعة بتساوي كلمة ami. Le nombre d'élèves dans sa classe. عدد التلاميذ اللي موجودين في الفصل هتبقى ايه؟ طيب انا عندي هنا tu و tu. Il y a 30 élèves. Ma classe est grande. Combien d'élèves il y a dans ta classe? يبقى combien d'élèves il y a dans ta classe? ليه يا جماعة؟ عشان أنا عندي هنا tu و tu. بدور على السؤال. Tu demandes à ton ami un mouchoir en papier. Tu dis, بتطلب من صديقك منديل ورق. J'ai des mouchoirs. C'est un mouchoir. Je voudrais un mouchoir, s'il te plaît. أنا عاوز منديل من فضلك. هتبقى رقم C. Ton ami te demande, tu as des frères. Tu dis, طيب صديق بيسألك عندك إخوات. أنت هتقول إيه؟ Oui, j'ai un frère et deux sœurs. عندي أخ وأختين. C'est le frère d'Ayman. إنه أخو أيمن. Ma sœur est grande. أختي كبيرة. هيبقى أيوه أنا عندي أخ وعندي أختين. Ton ami te demande le contenu de ton sac. Contenu يعني محتوى. إيه اللي موجود في الشنطة؟ Il dit هو بيقول il y a des mouchoirs et des clés. Mon sac est grand. Qu'est-ce qu'il y a dans ton sac? إيه اللي موجود في الشنطة؟ هتبقى رقم C لأن هنا ton ami بتساوي ضمير il وil يبقى دور على سؤال. Ton père te demande un jour préféré. اليوم المفضل بيسألك عن يومك المفضل. Tu dis أنت بتقول يبقى ton père و tu يبقى هنا مختلفين. Quel jour préfères-tu? Le mardi est un jour de la semaine. Je préfère le jeudi. هتبقى رقم B. Je préfère le jeudi. Tu demandes à ton ami des informations sur son école. المعلومات بتسأل صديقك عن المعلومات عن المدرسة. Tu dis, أنت تقول، أنت بتسأل وأنت اللي بتقول. تمام؟ Il y a 20 classes dans mon école. J'arrive à l'école à 8 heures. Qu'est-ce qu'il y a dans ton école? إيه اللي موجود في المدرسة بتاعتك؟ يبقى رقم C. Qu'est-ce qu'il y a dans ton école? Tu demandes à ton ami sa matière préférée. مادتك المفضلة. Tu dis, أنت بتقول, quelle matière études-tu et quelle est ta matière préférée? J'aime les maths. هتبقى رقم C. Quelle est ta matière préférée? Tu demandes à ton ami le jour de son week-end. بتسأل صديقك عن يوم الويك اند بتاعه. تو دي انت بتقول يبقى تو وتو يبقى ايه؟ سؤال. لو فوندردي سي الويكند. كال جور تو يا كونجي؟ كونجي يعني اجازه. زي كلمه ويكند. الويكند جو في او كلوب. يبقى انا قلت هنا تو وتو ادور على السؤال اللي هو كال جور تو يا كونجي. اللي هو ما هو يوم الويك اند. تو دون un rendez-vous à ton ami. بتدي ميعاد لصديقك. Tu dis, انت بتقول, il est libre le soir. Oui, j'ai rendez-vous à ce soir. لما بتدي ميعاد هتقول ايه؟ à ce soir يعني في هذا المساء. أو خليها نقول le soir. Le soir معناها في المساء. L'ampoule est cassée. Tu dis à ton père, l'ampoule, اللي هو اللمبة مكسورة. أنت بتقول لباباك إيه؟ Il faut réparer l'ampoule. Il faut réparer, يصلح اللمبة. ولا il faut changer l'ampoule. ولا يغير اللمبة. ولا il faut remplir l'ampoule, اللي هو يملأ اللمبة. طبعا الطبيعي أو المنطقي il faut changer l'ampoule. Le réfrigérateur est vide. Ta mère dit, التلاجة فاضية. مامتك بتقول لك إيه؟ Il faut remplir le réfrigérateur. C'est un réfrigérateur. Nous avons un grand réfrigérateur. يبقى رقم A. Il faut remplir le réfrigérateur. Tu demandes à ton ami qui travaille à l'école. مين اللي كي يعني من؟
بيشتغل في المدرسة. il dit هو بيقول c'est le pharmacien c'est le journaliste c'est le professeur. هتبقى رقم c c'est le professeur. tu demandes à ton ami ce qu'il achète à la cantine de l'école. il dit انت بتسأل صديقك هو بيشتري ايه من كانتين بتاع المدرسة. هو بيقول j'achète des bonbons j'achète des timbres j'achète des médicaments. médicaments يعني دواء. هيقول ايه؟ جاشيت دي بونبون. تمام. طيب تون امي تو دوموند سو كو تو ايم ا ليكول. تو دي جيم ليكول جيم ما فامي جيم لا كونتين. ايه اللي بتحبه في المدرسه؟ يبقى بتحب جيم لا كونتين. طبعا انا كده حليت معاكم حوالي 70 موقف. برضه حاولت اجمع كل الافكار وكل الحاجات اللي موجوده. اتمنى ان انتم بتستفادوا من حصص المراجعه وبتستفادوا كمان من حصه الفرنش، واتمنى لكم كل النجاح وكل التوفيق. والمره الجايه هتبقى حصه مهمه جدا جدا، وهي هتبقى شامله عن الجرامير بتاع المنهج كله. هنحل برضه كذا سؤال عن الجرامير، ويا ريت تتابعونا، واشوفكم ان شاء الله على خير الاسبوع الجاي.